شوفوا هاد ال marron يبان لكم. هادي مشطه هايلة هايلة هايلة، هادي يبسه. وهذاك الشعر ال marron كي تدخلي شعرك، الشعر تاع la cliente ولا شعرك انت حتجبدي ليك ولا انت تاني لازم تكوني تعرفي، يعني يشد لك مليح الشعرة. اذا لقيتي سنانها رقيقين وسنانها خفاف والاخر، هذيك ماشي مليحه، غير خطيك. هاوليك اللي قلت لكم يسخن، هذا هو تشوفوا فيه. هذه كي يسخن، يعني كي الشعرة تدخل بين السنان حيسخن وحتسخن لك الشعرة، يعني تعاونك في ال brushing. دوك تقولي لي واش نشري، نشري هذا ولا نشري هذاك؟ شوفي دوك نفهمك مليح. هي من الاحسن تجيبي هذاك ال marron، بداي به هذاك. علاش؟ يعلمك ال brushing على اصوله، حتى لو كانوا سنان ممحيين هكذاك تكوني تعرفي ديري brushing واصول ال brushing، يعني كما يقولوا عادي ما يهمكش اما نوع تاع مشطه، يعني هذا ولا هذا تولي تقدري تحكمي بهم، يعطوك هذه ولا يعطوك هذه تقدري تمشطي بها، يعني تقدري ديري بها brushing مليح.